Und der Chef ruft. Hallo Miguel! Holt zu Wasser! Gute Fahrt! Habe ich Wasser? Oh Mann, wir Schiff Ahoi, Digga! Oh, Kendall! Los, geh mal ran! Voll, Jungs! الجادات لازم تلبس اجباري. تسبح متى بتسبح لازم. بس احنا متوجهين كنا هناك اللي ورا وراح نروح للقوارب قبل ما نبلش بالتور مالتنا. راح نعطونا التعليمات وورا التعليمات ان شاء الله نبلش. محمد نعم احنا كنا انا فوق كنا هسه اجى صاحبنا راح يسوي لنا التعليمات. هذه هي القوارب راح نصعد بعد من الدنيا السحنة. اعطونا هذه الحافظة نخلي بيها كل غراضنا لانه حسب كلامها انه احنا راح نتنقع بالكامل. يعني راح نصير وتطلعكم استمارة. لازم تبني الاستمارة كل معلوماتك وين ساكن ايش كم نفر انتو رقم القارب اللي راح نسوق بيها كلها موجودة ضمن المعلومات اللي لازم تمليها كامل. هذه كلها قوارب موجودة هنا. اكو نفرين اكو ثلاث نفرات واكو نفر واحد. احنا شوف هاي النفر واحد حلوة. هاي كلش حلوة للي يجيبها كواحد. هذه ما شخص واحد. ايوه تننتظر مالتنا القارب يا هو حيطونا اياه. وهذه الان ايش تيجي ولا اوش تيجي اشتغل يعني من راح ننزل احنا هذا نزول. Zum Einsteigen. Hand in Pferdes Boot legen, mit beiden Händen auf den Pferd abstützen. Okay, gehen. Einsteigen. Und dann schnell hinsetzen. Ich zeige es euch. Versucht immer möglichst nah am Boot reinzugehen. Dann bleibt es stabil. Hier ist es korrekt. Dafür sinnvoll. Die Person, die vorne sitzt, ist der Motor. Oder die Aufgabe, die Strecke über Gas zu gehen und zu beschleunigen. Selbstverständlich unterstützt der Kapitän hier dabei. Im besten Fall nicht nur mit guten Sprüchen, sondern Tatkräften. Am einfachsten klappt es, wenn vorne anfängt und hinten dann in die gleiche Richtung einsteigt. Gesteuert wird nur der Fußballkapitän. Möchtest nach links fahren, muss ich den Fuß einstechen und kämpft nach vorne drehen. Damit bremst auf dieser Seite zu frei. Also, وكان نبدا الجوله مالتنا. يلا عيني ابو شاب اعتمادنا على الله ثم عليك. الماي قوي والله. هلا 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 هلا. هاي مو خوش شغله لازم نضم التليفونات والله. سويتي برمزه من هنا؟ برمزه حتى يروح يمنا وصل ايدك؟ اي جي. بس انا اذا بس انا اسوي وحدي كلش كافي. هو اصلا ما يحتاج تشجيع يعني هو شلون مكان. محمد لازم نقعد نشجيه. هو يمشي ما قاعد اخويا اخونا. هو يعرف البلم يعرف. شفت ليش؟
اندرسون يا عافية. هلا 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 بالدكتور، هلا بالدكتور، هلا بالدكتور. فوتنا وين؟ قطع حالك. احمد فضنا فضنا منو يسري منو يسري. فوتتنا وين؟ راح نعصر هنا. احمد الناس الناس. هلا هلا با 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 خبره صار. هذا المكان كلش حلو موجود وين؟ فرانكيش اشفايتس قريب على بوترشتاين. شنو اسم المكان احمد؟ اكتف شنو؟ اكتف رايزن. اكتف رايزن مكان كلش حلو. هو ما تخلص القسم الاول لازم تجيب القوارب ماشي من ذيك الصفحه لانه اكو بناء بنص النهار. شكو احمد بناء بنص النهار اكو بناء دي يشتغلون هذه نصبيه البر هذه احنا نبتدي فيها بالضبط. واحنا لازم نجي نشيل ابلام منطقه معينه تقريبا 200 متر ونرجع نكمل طريقنا. منا لازم نستمر. Woo!